انا امير قريشي، احنا كسنه عندنا مكة المكرمه، عندنا الكعبه، يعني مكان بيزوروه كثير عالم. انتم كشيعه شو عندكم؟ عندنا علي. علي؟ اي، احسن من الغرفة الفارغه. علي، ايش كلمة اللي قالها؟ تحسها كلمة مال شلون، مال هاي الكفار من كان يطلع لهم علي. سمعنا قلت له عندنا علي، قال علي. سبحان الله، مو يسوونها بالمشاهد، مو بالافلام. علي. علي، علي بن ابي طالب. قال بالطريقه، ذكرني بالله من يبرز امير المؤمنين للقتال، يقولوا للقائد، يقول له: من الذي تقدم؟ يقال له علي، فهو يرد بهالطريقه، يقول له علي. المهم، اي، علي احسن من الغرفة الفارغه. طب وينه علي؟ بدي ازوره. موجود بالعراق. موجود موجود، اروح اسلم عليه يعني؟ لا، انت تتكلم كشخص ولا كمرقد؟ لا لا، كمكان حبيبي. كمكان، اي، موجود كمكان، مرقده في العراق. راح ارد عليه الضحكه، بس انتظره. اذا اريد التقي بربك واروح للمكه، القاه موجود هناك؟ انا حكيت لك عن الكعبة اللي هي من بنصلي لربنا عن طريقها، انت جبت لي سيره علي، انت اللي جبت سيره رب، مو انا. هي الكعبة بيت الشيطان ولا بيت الله؟ بيت الشيطان ولا بيت الله؟ شو دخل؟ انا اسالك بيت من؟ ما تعرف؟ نسيت؟ رستت؟ يا سبحان الله، يعني انت تعلم الناس كلها الكعبة بيت الله، تجي عند امير القريشي تنشق شق، ما تقدر تقول هالكلمة. ايش قد اخوف الخاطر الله، حتى الدجال مو مثلي والله العظيم. شو يخاف؟ الكعبة بيت من؟ الكعبة بيت الله. اذا اروح القاه موجود بيها؟ لا، مش راح تلاقيه، مش موجود. ربنا اكبر من ما تفكر. هاي رد الضحكة اللي سويتها. ربي مش زي مش رب. يعني بيته فارغ، ما موجود بالبيت. اي والله، يقول له جيناك لبيتك وبيتك فارغ يا ابو البيت. بيت رب.